باب الآذان. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أمر بلال أن يشفع الآذان ويوتر الإقامة. عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله السوائي قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة له حمراء من أدم. قال: فخرج بلال بوضوء فمن ناضح ونائل، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء حتى كأني أنظر إلى بياض ساقيه. قال: فتوضأ وأذن بلال. قال: فجعلت أتتبع فاه ها هنا وها هنا يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح. ثم ركزت له أنزة فتقدم وصلى الظهر ركعتين، ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بلال يؤذن بالليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم المكتوم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول المؤذن. نعم، بارك الله فيك. باب الآذان يعني باب مlango inakodela الآذان يعني yo kadhinua adhan maana al-i'lam yani kiwishoa watu kwa ingine wakati ya sala يعني أما شرعا التعبد لله بالإعلام بحضور وقت الصلاة يعني عند إرادة فعلها بذكر مخصوص يو شرعا يو الآذان نمونتو كعبد لمجيتو كيويشا وانتو وحضوري لوقت يا صلاة يعني وقت ينصفنوا يو صلق صلوا يعني بذكر مخصوص لذكر خاصة يو الله أكبر يو آذان يو إستينا حديث أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أمر بلال أمر فرميلا يعني نمتم صلى الله عليه وسلم دين فرميلو شاد صحابة شاد فرميلا أمر ربيلا تقوم تومي صلى الله عليه وسلم دين فرميلو أمر ربيلو هذا أمر فرميلا بلال أن يشفع الآذان يو آذانك فنيا يعني بلي يعني الله أكبر الله أكبر يو الشفع يعني معناه نلمنا إيو ويؤتر الإقامة إقامة فنيا ويتري يعني الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله يعني إيو معناه ويتري نقول زجسيو. الحديث أبو جحيفة نايو أبو وهب ابن عبد الله يعني نايو هدي قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم يعني وهو في قبة له حمراء لكم تومي صلى الله عليه وسلم ولمكرك قيمة إيو قيمة إيو ولكو نهون رو يعني من أدم إيجوزي يعني معناه. قال: فخرج بلال بوضوء بلال لزل يعني كوضوء يعني وضوء معناه ماء يؤوض يعني ماء يؤوض يعني فمن ناضج يعني فمن ناضج ونائل. قال: فخرج النبي صلى الله عليه وسلم عليه حملة حمراء فمن ناضج يعني ماء النضج يعني معناه يعني خفيف يعني ماء بموي تبي هذا نائل الناضج يعني ونائل يعني وموي يعني يولولو بموي. قال: فخرج النبي صلى الله عليه وسلم تومي صلى الله عليه وسلم عليه حلة فيتم تومي صلى الله عليه وسلم يعني حلة حمراء فيتم تومي صلى الله عليه وسلم يعني كأني أنظر إلى بياض ساقيه يعني كان من ننقلهم تومي صلى الله عليه وسلم ويلبي وميلوية نكوهدو كان من ننقلهم ويلبي وميلوية تومي صلى الله عليه وسلم. قال: فتوضأ تومي صلى الله عليه وسلم هذه فتتؤذ وأذن بلال نبلالي أذني لي ولكم أذن يوم تومي صلى الله عليه وسلم. قال: فجعلت أتتبع فاه نكرشا كناي لم لا يعين كاذنو نكهدو أو صحابي أيو ها هنا وها هنا متاي هندو جهة يكبلي نا جهة يكسوتو نكرشا رشا يعني كناي يقول يمينا وشمالا حتى يعني حي على الصلاة متاي نكهدو حي على الصلاة يعني حي معني الصلاة دوني سلاني نكون في لوان قبل دوني سلاني حي على الفلان دوني لوناني يعني. ثم ركزت له عنزة
Mtume sallallahu alaihi wasallam yani tililanti anaza ni luti walikuwa yani hiyo tukulu mtu yani wabadia walbadia tukulu hiyo anaza fataqaddama wa salla adh-dhuhra. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi inenzele yani hiyo anaza hiyo kana sutra ni sutra يعني فتقدم وصلى الظهر ركعتين يعني سلم متوم صلى الله عليه وسلم اشبيندي ركعان بي يعني ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع الى المدينه يعني ولكم مسافر متوم صلى الله عليه وسلم يعني استمري لك وين صلى ركعتين يقصر ايو حتى رجع الى المدينه حتى ردي متوم صلى الله عليه وسلم مدينه استدينا يعني يو اذانا يعني اولا inayo fadhila nyingi hiyo adhana inayo fadhila nyingi kasana hata zile hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi kwa awali yakana atwalu nasi a'naqa yawm al-qiyama wantu au shingo wazo zao huonre mutaqiyama ni awantu maadhini isa wantu matao taksimamu sirati hapo takuwa na mtu walikuwa maadhini katika dunia ndiye mule ya wantu shingo ni ndre kasana hata hiyo sabti hiyo shikomeza ayi mahala kwa vila wantu katika ibada inkulu kasajisio أطول الناس أعناق يوم القيامة. نقول زلنا مونتو فضيلة زنازو آذان كل شيء يشهد له يوم القيامة أي تشينتو إكسيزو إنه إجيو إنه إشكا إنه أي جمادات إكسيزو آذان إيو يتملى مشاهد يوم القيامة متقيامة يعني حتى بعض أهل العلم وخلافين أيهما أفضل الإمامة والآذان إمام أفضل أم آذان أفضل وخلافين أهل العلم قيل أن الإمام أفضل بعض العلم الإمام أفضل وقيل أن الآذان أفضل ويهدي الآذان ديو أفضل وقيل سواء يعني نبريز سواء لكن يو صحيح يو آذان ديو أفضل مونتو ماذيني ني أفضل كل إمامه يو ديو صحيحة كصنع هذا يعني شرع يعني ينديو يعني الشرع السنة يعني كذلك أيضا فضلنا إن نشر السنة النبي صلى الله عليه وسلم هي من يعني كواي ممكن نشر السنة يمتوم صلى الله عليه وسلم. أولا نقول زلنا أنا أنكو يو آذانه إنزو فضيلة نينجي كصنع هذا يعني أموتو معذيني يعني نموتو أمني لا وقتي يعني نموتو أمني أموتو معذيني نموتو أمني كقواو يعني نقول جسيو. الحكمة يعني من مشروعية الآذان أولا إظهار الشعيرة الإسلام نقول ظهور شعيرة يا شعائر الإسلام نقول إظهار كلمة التوحيد نقول ظهور كلمة التوحيد الله أكبر نقول زلنا إعلان الدخول وقت الصلاة نخفنا إعلاني كوايو إنجيل وقت يا صلاة نقول جسيو نقول زلنا إعلان المكان الصلاة يعني نقام بلا محل يوصلوا الصلاة محلان بي نقول زلنا فيه دعاء لصلاة الجماعة نقول في لوانتو صلاة يا جماعة إستينا حديثي فائدة زيمو أولا آذان بلال مشروع بأمر النبي صلى الله عليه وسلم كو آذان يا بلال يعني مشروع فرميلة كأمر يمتوم صلى الله عليه وسلم أمر بلال يمتوم صلى الله عليه وسلم دي فرميلة نقول أن المشروع في الآذان يعني أكثرهم يعني صوتا يعني وإقامة وتأثيرا آذان نموتو صلاة سبتية يعني كويس سبتية سورة كذلك يعني لنكون تأثيري نكون زين الحكمة التشريعي من الآذان أن المشروع أن يقيم أن يقيم من آذان أن مشروع دي أو موت أويو كواي أو موت سبتي سورة كواي دي نكادنو نكون زين لا يشترط أن يكون مؤذن شريفا أو عربيا سو ضروري أو موت معذن كواي نموت شريف ومرتبة أم كواي نموت معرب سو ضروري كسنا ده بلال صوت عليكم موتوا مع رب ولا تسقوا موتوا يعني شريف مسؤولي يعني نقول زنا ينبغي اعتبار حسن الصوت في الآذان يعني سبت موتوا كصورة ينديو أفضل كرك آذان يعني قوة الصوت الصوت كواونا ونقفو حسن الصوت صوتي كصورة حسن الأداء متى نخكودو ختموكو إزو حروف إزو كوا برابر نازو إزو زنت نقول زنا كرك آذان نقول زنا وجوب الآذان والإقامة
ni wajibu, iyo adhani na iqama ni wajibu mbili zeba. Qila al-amru yani hapa maadama Mtume sallallahu alayhi wasallam al-amru bisifati la yadullu anna al-mawsuf wajiban, yani chuawe faramila chintu yani كصفة معين سو ضروري كو الموصوف كو ni wajibu isawe faramila adhan yani iyo sabti so wajibu yani maana hiyo موصوف يعني nakadhalika hapa yahrumu akhdhu al-ujrati fi al-imamati wal-muadhdhin ni haramu mtu kwa inaktala shahara karka imamu ambo karka adhana biliziba ni so haijeni ni kasana ibada nakuza jisio hadithi nyingine na Mtume sallallahu alaihi wasallam kakwaye wekela khayma hadithi hadi Juhayfa nayo faida zimo yo hadithi yo. اولا قلنا يعني ان الخيمه يعني ادم من جلد يعني جزء، كذلك النيل يعني اخذ يعني كثير والنضح والنصحه قليل. أبا حلة يعني ولكم تومي صلى الله عليه وسلم فيت يو تشكو تنتيني إزار رداء يعني فيتم تومي صلى الله عليه وسلم. إذا حديث إذا مفايدة أولا تواضع النبي صلى الله عليه وسلم كقوم تومي صلى الله عليه وسلم متواضع زايدي ولكن أنا قيمة يجوزي نقول زنا استعمال الوقاية من الحر ونحوه منتو كواي يعني جيتو يعني كواي نكنجهوسيني وبعيد نحر فاني أسبابه يعني أسباب الوقاية من الأذى ممكن تقول بتوع نحر زايد كسنة دم تومي صلى الله عليه وسلم وكلا خيمة وكلا إنجيل دنا خيمة لكوش كلا أنتو نقول زنا نكبا دليل على أن الأسباب مؤثرة يعني من واقع الشر وجلب الخير مما جعل الله سبحانه وتعالى فيها. يعني جوابه يعني تشينتو تقول خيري نشينتو تقول بشر هو نموت أسباب كواي نخفانا إسم تومي صلى الله عليه وسلم فنزي خيمة kwaye na kureba nafsi ya iyo ijeno iwa ambo kaza kumliba iyo vumbi iyo ni asbabu nakuzana nkapa jawazu istiqdam al-ahrar wujuza mtu kwaye na kwa tumisha watu hurri na kwa tumisha wujuza nakuzana nkapa jawazu isti'anati bil ghairi fi al-wudu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yumai iyo utawadhilowa wujuza mtu kwaye mtu mwingine kumsaida katika udhu kumletela mai ambo kwaye na mtila mai mataina tawadhu yonte izo hujuza na kuna hapa shay'un mushtarak ya'khudhu ma yanalu minhu chiwauni chintu utumikilo na watu wonte mtu tala kadri ya utahajo iyo utumikila na kwanza na nkapa jawazu tawzi' ma alwudu linnas hujuza mtu kwa aina kawanyiliza iyo mai iyo ya udhu watu wonte na kwanza hapa yajuzu an yatawadda bihadrati الناس hujuza mtu kwa aina tawadha na watu wakombeleke hujuza jisa Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyizo lamna iyo na kwanza na nkapa jawazu libs alhulli alhamra hujuza mtu kuvala yani chiguo chantini ambacho chintu mape chibawu hundu hujuza kwa aina na kuvala na kwanza na hapa jawazu yani anna nasa yani na kwanza na nkapa أن التوقيت ليس من يعني أن الساق ليس من العورة يميل ينتيني سوكر كأورا كقصنا هذا هذين من بياض ساقين من Mtume صلى الله عليه وسلم يعني أولبي وميلوين نخزنا نكوب الآذان يشرع في السفر كما يشرع في الحضر آذان جسا موتو يعني كو متى مقيمه وجوزه كادنا كذلك تعيق سفري هذنا إذا أبى Mtume صلى الله عليه وسلم ولكم مسافر ولكم يعني نخزن لبنا إيو نخزن عبا مشروعية الالتفات في حي على الصلاة حي علتين يعني متاوي نقول حي على الصلاة حي على الفلاح وعين نكفك جهة قبلي نا جهة يكسوتو رسولنا ينبغي تتبع من له علم يعني هجوز موتو كوايكم راشا موتو أو نو علمو جسا كسانا دا وهدي كنت أتتبع فاه سبرا شكنا يعني كهدون عميش هذا كيشنو ميشي نخزن نقابل فيه دليل على حجة عملية السحابة وإن لم يخالفه نصا أو صحابي آخر يقول يا صحابة يحجة شوائه يخالف نص السنة يعني حديث يمتمي ولا يخالف صحابة من جنة إذا أمونت أوتم رشام بلاد كان يعيش هذا إذا تنا معناه نكو هذا جسيو إذا إيوني حجة وجوزا نايمونت ما كواينا فانا لم نعير
صلاة خالف لا نص ولا صحابة من جنة. نخزرنا عنك فيه دليل على مشروعية الصلاة يعني إلى سترة ممكن تواي نصلى سلواي فني سترة كسنة دم تومي صلى الله عليه وسلم هذا وكل عنازة يوم لط يوم تلانتي فني سترة تومي صلى الله عليه وسلم. نخزرنا عنك أن السنة التوسط إلى سترة السنة ممكن تواي كتنا كتي كو سماما متاي وشلو سترة. نخزرنا عنك دليل على استحباب العنزة في السفر نسنة موتو متى نسافر تقول علوتي نسنة كسنة هذا إن زفايدة نيجي أولا دفع السائل تواو يخلي حيوان نسرقه نبى تقدم بجيلة تنبيه يعني نكذلك تقوى كسكتلا نكذلك أيضا حش بها على الغنم تواو زومبوزي كواو تقوى إيجي نكذلك أيضا يعلق عليها المتاع يعني كواو نختون ديك غوزو يعني إذا زنت نكذلك نخفني سترة متابع نخسله إذا زنت نا إنا جواب نيجي موتو يعني خدره فنجلزا يعني نقول زنا نقابل فيه رد على من يقول لا سترة على مكة يعني وقوانت هذا مكة هيتحاجي سترة مكة هيتحاجي سترة لكن الصحيح أن مكة هيتحاجي سترة. نقول زنا نقابل شدة محبة الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم ما صحابة جساو هم بيندو Mtume sallallahu alayhi wasallam tusani hadama time Mtume sallallahu alayhi wasallam tawadhilu na wa tawadhili ma hiyo na kuzana kwa jawazu tabarruk bi athari nabii sallallahu alayhi wasallam yani ujuza mtu kwa inafanya tabarruki athari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam khasa lahu ni khasa athari ya Mtume bas qadru kufanya mtu tabarruku ama kitu kingine qadru نفعوا تبرك شكوى آثار يمتوم صلى الله عليه وسلم. نقول زرنا أن إقامة الصلاة سبب للفلاح يموت كواين الصلاة نسبب يكل وانا نقول زرنا مشروعية للمسافر قصر الرباعية حتى يرجع إلى بلده أمور كواين مسافر نسنة كواين أخفانيا صلاة رباعية قصر حتى كرودا كاكي مويني إيون ديو أفضلي ni afdali yawe mtu kwa ina sala kamili ila tuae nzee na sala pamoja na imamu msikitini hapo mukimu hapo huwae na kudamesela na sala nezi na kwanza na hapa jawazul jam'i lilmusafir wa in kana nazilan hujuza o mtu musafir kudanganya sala hata tuae kalente mahala na kwanza na hapa anna almusafir idha raja'a ila baladi yajibu alayhi alitmam ni wajibu o musafiri tuairu de kake muyuni kwa ina sala kamili haijuzu kwa ina kufanya qasri isa hapa fasahila tai ni musafiri tu na kuzana nako hapa hadithi yajuzu lilmusafir hina idha kana baladihi fala yani idha yajuzu lilmusafir حتى إذا كان بلده يعني بلد فلا يعني حتى شوي موي yake شوي يعني تكفوكا حتى مدة miaka mingi يعني 10 سنين hujuza kwa na fanya hiyo neno qasri yani hiyo sala hiyo hata chwaino kuruda kake muini ومكي حديثي حديث عبد الله بن عمرو قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث عبد الله بن عمرو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن بلال يؤذن بليل كوا بلال يؤذن هذين بليل يعني مسكوكatu adhinu tasa kuingia sala fijiri yani hapa nakubayina kwa awantu au fungu ramadhani nakubayina kwa Bilal adhana uturuka masku suo fijiri yani takingira tasa wakati fijiri hadikulu washrabu jani yani na ineleleni الامر ابا للصائمين نفرما وانتو او نسوفونغا امر داو حتى تسمعوا اذان ابن مكتوم حتى تسمعوا اذان ابن ام مكتوم حتى كواني نكاس اذان يا ابن ام مكتوم يعني عبد الله بن مكتوم دي صحابي او walikuwa mtu ماشي لين تشادون حتى تشملوا يعني انجيل وقت الفجر walikuwa hiyo وقت hiyo تشادون إستينا حديثي نخوزنا أبا جواز آذان الفجر قبله وجوز موت كاذين تسسلا فجري إذا آذان يكان رأيو يعني معناه نخوز جسيو وقت يوانتو نكوجو كجا يو سحوري نخوزنا نقف فيه دليل إخبار الناس
يعني جوزا أبا كبروا أوانتو أو أمبلوا كلوا واشربوا كبروا ناس أوانتو صائمون. نقول زنا نكبر جواز الأكل للصائم حتى يؤذن الفجر. وجوز أمور نسلك فيها كوجا حتى تواي وقت هذه النوع صلاة فجري، يعني هاتين دي كواينا كوجا. نقول زنا نكبر جواز العمل بالآذان إذا كان ثقة. وجوز أمور فنزع عملي يا آذان تواي أمور هذه نمور ثقة أميني. نقول زنا نكبر ينبغي للرمضان أن يؤخذ مؤذنان. يؤفضل يا رمضان كمؤذن وولي مدن موي هذين صلاة فجري مدن مينجين هذين وقت يا صلاة يا فجري. نقول زنا نكبر جواز نسبة الرجل إلى أمه إذا كان مشهورا بذلك وإذا لم يكن له أذية. وجوز أمونتك نسبة له أمامي تواي مشهور يعني جسيو إن أيوة كانوا متو فلاني مامي فلان يعني جسا ابن أم مكتوم أبا. لكذلك تواي يعني سوى شكوي اشتانا لمن أيوه تواي هم بلا ما فلان شكوي اشتانا. وجوز جسا صحابي ابن أم مكتوم. نقول زرنا جواز أخذ أعمى للمؤذن يكون ضابطا. وجوز أمونتو ماشي فنيو ماذيني تواي أمونتو ماشي نمونتو يعني هنا لك وقتي وجوزا. نقول زرنا جواز قضاء الأعمى يعني جواز قضاء الأعمى وجوز فنيو قاضي. إذا تواي فإذا ماذيني من باب أولى فنيو قاضي كصنع دا يماذيني نمونتو أميني. كذلك القضاء. نقول زرنا جواز الاعتماد المؤذن على غير. وجوز موتو مسكتيلا موتو ماذيني على غير كصنع دا ابن أم مكتوم تنبلوا هاي وقت يفجر إنجيل آذنا تنبلوا جسيو. نقول زرنا الليل شرعا يعني ينبغي ينأى بطلوع الفجر يمسكو يعني ييكو حتى كوايو ينجيل وقت يفجري. نقول زرنا النهار شرعا من طلوع الفجر يومونتي هانزا كوقت يا هذه وصل يفجري أبو هانزا مونتي. حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم يعني المؤذن إذا سمعتم يعني أبا نخرجان المؤذن يعني المعهود يعني بلال نابي أنبو ابن أم مكتوم يعني إذا سمعتم المؤذن فقولوا هذه القول أبا معناه لازم أقوى نختمك كالميلو النطق باللسان لابد. فقولوا مثل ما يقول هداني جسائنك وهدؤوا ماذني إيون ديو سنة يمتوم صلى الله عليه وسلم. حديث إذن أنك بيّن أولا بيان فضل الله يعني بيان فضل الله وحكمته على عباده يعني يشارك غيره في العبادات. نكبين فضل يا مجيتنا حكمة إلى وتانا حتى أمور من جنا فن عبادة ناوي تفني مشاركة يعني عبادة يوكل ناوي تفاني. نقول زرنا كبا مشروعية متابعة المؤذن لمشروع أمور كواي نا كمراشة ماذن ياينا كهدو كواينا كهدا. نقول زرنا كبا فيه دليل لا بد من تحقيق سماء المؤذن. لا بد كواي نمكسا مؤذني جسائنا كهدو ناوي كهدا يعني لازم كواي نمكسا. نقول زرنا دليل أنه يتابع المؤذن ولو يعني تعدد المؤذنون. إذا مثلا ماذن موي أذنيلو يوموي يوم بفنشيزي كما كماذن مينجين نانكو أذنيلو وجوزا نايو كبراش هذه بيجينتو ماذن يتاتو أذنيلو وجوزا تقبط أجرتو تقبطو. نقول نانكو أن المؤذن لا يتابع نفسه وماذن هراش نفسي يعني معناه نقول جسيو يعني قيل يعني بعض أهل العلم هذا يتابع نفسه على المذهب مذهب الحنابلة لكن الصحيح أنه لا يتابع كسان هذا تكفر مع بطومي صلى الله عليه وسلم. نقول أن المتابعة تكون في الآذان فقط متابعكم راشة فقط لمؤذني تعرفون زي قامهم راشي. نقول أن المتابعة يرفع الصوت على المتابع يتواوين مراشا ماذن تقول رصبتيو إلو بموي تقول هذا لازم قواوين اختموك شاهد الله أكبر نعم كذا الله أكبر. كذلك إيون ديو صحيحة مونتو كوايه بموي يعني متاينا قادوك لازم قواين اختموك. نخزرنا نقول يعني سو ضروري قواين نكون رصبتيو إلو جسا ماذني يعني سو ضروري قوايو لمنا إيو إذا فائدة زاسش قدر له قوة إن شاء الله بإذن